بسم الله الرحمن الرحيم. رجعت لكم النهارده في وصفه جديده، وهنتكلم النهارده عن الكاتل الكهربائي. ازاي نخلي الاستانلس بتاعه من جوه زي من بره، زي ما انتم شايفين معايا الاستانلس من بره عامل ازاي، بس للاسف من جوه زي ما انتم شايفين كده ومكونين اتنين واقل من مكونين اتنين. ان شاء الله هعمل لكم وصفه حلوه ترجع الكاتل عايزينك لسه شارياه. وعايزه اقول لكم قبل اي حاجه ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد من مامة نورهان في المطبخ. يلا نشوف المكونات معانا ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما مليت الكتل كده زي ما انتم شايفين اهوت. المكونين الاتنين ايه؟ هيكون معايا ملح ليمون وليمون، قشر الليمون. ما ترموش قشر الليمون، ده بيستخدم في حاجات كتير قوي في المنظفات، فانا كنت عامله عصره ليمون النهارده ومعايا 3 قشر ليمون هما نحطهم في الكتل زي ما انتم شايفين، ومعلقه كبيره كده زي ما انتم شايفين ملح ليمون هنحطها في الكتل. ورجعت لكم تاني بعد ما وصلت الكتل بالكهرباء زي ما انتم شايفين كده، وانا رفعت الغطا معاكم علشان يغلي المده الكافيه، لانك انت لو غطيتي الكتل هيفصل معاك بسرعه، فمش هيديك المده الكافيه اللي يخليه يغلي مع المكونات اللي احنا حطيناها. وعايزه اقول لكم اللي احنا حطينا ايه تاني، حطينا قشر ليمون وملح الليمون، وان شاء الله النتيجه هترضيكي وتعجبك. وعايزه اقول لك اللي هترجعي الكتل بتاعك بمكونين اتنين بس، هترجعي الكتل بتاعك من جوه زي من بره. وعايزه اقول لكم اللي انا هوريه لكم بعد ما اغسله ان شاء الله هتشوفي النتيجه، واتمنى النتيجه تعجبك وترضيكي. ومع قناه مامة نورهان في المطبخ هتلاقي كل جديد ان شاء الله. يلا هوريه لكم بعد ما نغسله. ورجعت لكم تاني بعد ما فصلت الكتل، وقعد اكتر من ربع ساعه او تلت ساعه كده في الحدود ديت. وانا عايزه اوريكم اكيد الفرق باين من قبل حتى ما افضي الميه او اغسله. حاسين اكيد الفرق باين، هغسله معاكم واوريكم النتيجه قبل وبعد. واتمنى ان الطريقه دي تعجبكم. كل اللي يجربها ما ينساش كومنت حلو والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد من قناه مامة نورهان في المطبخ. لما نغسله واوريكم النتيجه في الاخر هتبقى عامله ازاي. اتمنى ان النتيجه ترضيكم. ورجعت لكم تاني بعد ما غسلته وبقى معاكم زي ما انتم شايفين كده، وبقلل الامكانيات. رجعت الكاتل بتاعك نضيف من قدام من جوه زي بره، وكل المكونات موجوده في بيتك. يعني ملح الليمون موجود في البيت، قشر الليمون موجود في البيت. وبقلل الامكانيات ترجعي حاجتك عايزينها لسه جديده. واهم حاجه كل اللي يعجبه الوصفه ما ينسانيش بكومنت حلو ولايك وشير وتفعيل الجرس والاشتراك ليوصلكم كل جديد من قناة مامة نورهان في المطبخ. وعايزة اقول لكم يلا مع السلامة، اقولكم في وصفة جديدة ان شاء الله. يلا للقاء في وصفة جديدة.